عندنا هاد النوعية اللي فيها مسك الرومان وفيها مسك الطهارة وفيها مسك التوت ومسك powder. عندنا الثمن ديال 50 درهم. ملي كتاخدي ال pack اللي فيه 4 ديال القطع كتستافدي من déodorant هديه، سواء يارا سواء اميرات العرب، اللي ما شاء الله تبارك الرحمن الريحة ديالهم غزال. اما بالنسبة لهاد النوعيه، بالرغم من انه الحجم ديالها اصغر من هاد العبوه ديال مسك الرمان اللي غادا نوريها لكم كيفاش كتجي، من انه بيناتهم واحد الفرق في الحجم، والا انه هاد الرائحة ديال هاد العبوه هذه ما شاء الله تبارك الرحمن مركزه اكثر، يعني تبارك الرحمن ثابتة اكثر. بالنسبة لمسك الطهارة الريحة ديالو كتبقى خفيفه، الريحة ديال bébé في الجسم ما شاء الله تبارك الرحمن. اما بالنسبة لهاد النوعية هذه اللي الثمن ديالها 120 درهم، بطبيعة الحال يعني سعر طالع مقارنة مع النوعية الاخرى، وانما العطر ديالها كيبقى ثابت. فانا نوريكم الفرق ما بين العبوتين. شوفوا تبارك الرحمن هاد العبوه قداش ريحتها غزاله، اللهم بارك، ريحه زوينة بزاف وفيها بزاف الانواع. وهذه شوفوا قداش.